الرحيم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكريم المتين الولي الحميد المحيي المبدي المعيد الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المؤخر أول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي بر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد القديم الصبور